السلام عليكم. كي الرياس؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بالاصدقاء الجدد اللي التحقوا بالقناة. بغيت نشارك معكم واحد المعلومة، يعني واحد كتبروغرامي واحد النهار باش تجي للبحر، ما كاينش الطعم، كتمشي تقلب على الطعم ما لقيتيش. انت جاي مثلا في الموسم دابا ديال الزريقه، قلبتي على البوكو ما لقيتيش، قلبتي على اللونغ ما لقيتيش، شنو غدير؟ غتبقى جالس. هذا راه موجود في الكوشطه، هذا حاول تجي في الكوشطه، تجي للكوشطه مع الوقفة ديال الماء، يعني مع الخويه، لما تيخوي حاول تحضر انت في الكوشطه. الا ما عندكش الطعم راه غتصيد وغتاخذ احسن طعم اللي كتبغيهم dorade او زريقه. كاين هاد الكوكينه هادي راه موجودة بكثرة، خصك تعرف كيفاش تجبدها. هي كيفاش كتكون؟ هانتوما كتشوف البحر ملي كيخوي كيخلي بحال هكا هاد المساحة بحال هكا خاوية، كتشوف تقريبا بحال هكا واحد كتكون مفقعه من الارض، كتجي انت كدير بصبعك هك، ها هي، شفتوها الاخوان؟ ها هي وموجودة. وعاوتاني كاينه ديك العكريش الصغيرة صفراء، واحد العكريش صفراء صغيرة، ها انتم الخوت غنمشيو نشوفو العكريش، غنشوفو ديك العكريش الصغيرة الصفراء راها ممتازة. حنا غادي نمشيو دابا مع la côte وغنوريكم كيفاش كتكون. يلا خليكم معايا. شوف انا جيت بلا طعم، ها هي القصبة موطيه، ولكن خصني نجبد الطعم من البحر، ما نبقاش واقف. يلا خليكم معايا، حنا نمشيو نكتشفوا ديك العكريش الصغيرة الصفراء اللي كتكون فيها. هي مازال غنجمعها لهم وغنوريهم كيفاش la trace. هادي راه من احسن الطعوم، هادي راه ممكن تزلك 3 ولا 4 وتجمعهم بلاستيك، كتموت عليها ال dorade هادي. كاين اللي غيقول لي كنجيب سردينه كنربطها وكنجر، انا ما عنديش سردينه، انا جيت خاوي الوفاق ما لقيتش الطعم، خصني نعرفها فين كتكون. انا غنوريكم كيفاش كتكون باش تعرفها. المهم شوفوا واش يبان لكم واحد la trace، ها هو من هنا، ها هو غادي لهنا، غتقلب هنا وغتقلب هنا وغادي نشوف. هذا فيه الكوكينه، ماشي. صغيرة بزاف. هانتوما la trace، هي راه كتخرج من هنا، ها هي la trace ديالها، كتجي كتاكل الكوكينه، ها هي شتي كتجي كتاكل الكوكينه وهي كترجع تكون مخبيه هنا. حنا غنشوفو هنا واش كاينه، ها هي شفتوها la trace كتخليه. هاني انا كنجمع دابا الطعوم في خاطري، ما عنديش مشكل. ها واحد la trace اخوتي، ها هو جاي من هنا، ها هو غادي لهنا. غنشوفو هنا ولا غنشوفو هنايا؟ ها هي خلاص. La trace. حنا غنشوفو هنا، ها نتوما لا وقال هي اللي شدينا الدولة اللي دينا، هي اللي حفرنا عليها الدولة، راه محفورة، سمعت؟ راه محفورة هي اللي دينا الدولة. شكون واصل. هانتوما la trace، شنو la trace اللي كدير ليا؟ دابا هي غتكون هنايا. هاي la trace، ها la trace وغنقلبو هنايا ونقلبو هنايا. هنا هي خارجة من هنا، هي أصلا كانت هنا ما بقات. جرب كيما الشيخ. ها هي على trace، هو حتى لهنا هي غتكون هنا. هنا غنشوف، ها هي شفتوها. المهم غتصيد احسن الطعوم، الدورة فيها 10 دقائق ولا ربع ساعة، ها انت وتلونسي القصبة ديالك وترجع عاوتاني تقلب. هنا اللي عندي فيها الشك، هاي واحدة أخرى هي. هاي غتكون هنا، غتكون هنا، كتجي كتخرج من هنا وكتهبط هنا. هاي هنا هاي. واحدة اخرى شوف عندها واحد المسافة طويلة. ها انتم باش تعرفوها، هي ملي كانت هي كتجي لهنا كتكون ديك الكوكينه هنا، هذاك الكوكينه او المحار ولا كيكون هنا، كتجي هي كتاكلو وكترجع للمخلوع ديالها. هاي ها la trace، ها la trace جاي، ها هي فين حافره هنا، ها هي غتكون هنا. هاي هذا راه من احسن الطعوم الزريقه. ها هي ضربه كوكينه هادي، لا مشيت هنا la trace ديالها ما باينش هنا فين واقفة، حيت في الرملة. المهم شو منين جاية؟ ها هي كاينه هادي عبد الله، هي عاوتاني هنايا، ها هي غتكون هنا. ها هي ها انتم ولا حفر عليها الراس، حفر. شتيها؟ هي الطعمة هاي سوبر. شنو كمخرطة؟ صور باش تشوفوا la trace ديالها، كتخلي la trace هي هنا. دابا غنلقاوها هنا. هاي ملي تشوفوا بحال هادي راه كتكون فيه الكوكينه. شفتوها؟ هاي.